مشكلة شائعة تؤثر على حوالي 10% من سكان العالم، وإن الكلى عبارة عن أعضاء صغيرة لكنها قوية تشبه الفاصوليا، تؤدي العديد من الوظائف المهمة. هناك طرق مختلفة يمكن أن تتلف بها هذه الأعضاء الحيوية. يعد مرض السكر وارتفاع ضغط الدم من أكثر عوامل الخطر شيوعا للإصابة بأمراض الكلى. مع ذلك يمكن أن تؤدي السمنة والتدخين والوراثة والجنس والعمر إلى زيادة المخاطر أيضا. يتسبب سكر الدم غير المنضبط وضغط الدم المرتفع في تلف الأوعية الدموية في الكلى، مما يقلل من قدرتها على العمل على النحو الأمثل. وعندما لا تعمل الكلى بشكل صحيح تتراكم الفضلات في الدم بما في ذلك فضلات الطعام. لذلك من المهم للأشخاص المصابين بأمراض الكلى اتباع نظام غذائي خاص. تختلف القيود الغذائية تبعا لمستوى تلف الكلى. على سبيل المثال الأشخاص في المراحل المبكرة من مرض الكلى لديهم قيود مختلفة عن أولئك الذين يعانون من الفشل الكلوي، والمعروف أيضا باسم مرض الكلى في نهاية المرحلة، وهو الداء الكلوي في مراحله الأخيرة. إذا كنت مصابا بمرض في الكلى فسوف يحدد مقدم الرعاية الصحية الخاص بك النظام الغذائي الأفضل لاحتياجاتك. بالنسبة لمعظم الأشخاص المصابين بأمراض الكلى المتقدمة من المهم اتباع نظام غذائي صديق للكلى يساعد على تقليل كمية النفايات في الدم. غالبا ما يشار إلى هذا النظام الغذائي على أنه نظام غذائي للكلى يساعد على تعزيز وظائف الكلى مع منع المزيد من الضرر. على الرغم من اختلاف القيود الغذائية فمن المستحسن أن يقوم جميع الأشخاص المصابين بأمراض الكلى بتقييد العناصر الغذائية التالية: الصوديوم، والذي يوجد في العديد من الأطعمة، هو مكون رئيسي من ملح الطعام. لا تستطيع الكلى التالفة تصفيته. إن الصوديوم الزائد يؤدي إلى ارتفاع مستويات الدم فيها. غالبا ما ينصح بالحد من الصوديوم إلى أقل من 2000 ملغ يوميا. البوتاسيوم يلعب العديد من الأدوار الحاسمة في الجسم، لكن أولئك الذين يعانون من أمراض الكلى يحتاجون إلى الحد من البوتاسيوم لتجنب ارتفاع مستويات الدم بشكل خطير. يوصى عادة بالحد من البوتاسيوم إلى أقل من 2000 ملغ يوميا. الفوسفور، لا تستطيع الكلى التالفة إزالة الفوسفور الزائد، هو معدن موجود في العديد من الأطعمة. يمكن أن تتسبب المستويات المرتفعة في تلف الجسم، لذلك يقتصر الفوسفور الغذائي على أقل من 1000 إلى 800 ملغ يوميا في معظم المرضى. البروتين هو عنصر غذائي قد يحتاج الأشخاص المصابين بأمراض الكلى إلى الحد منه، حيث لا تستطيع الكلى التالفة التخلص من الفضلات الناتجة عن التمثيل الغذائي للبروتين. مع ذلك فإن أولئك الذين يعانون من مرض الكلى في نهاية المرحلة ويخضعون لغسيل الكلى هو علاج يقوم بتصفية الدم وتنظيفه لديهم احتياجات أكبر من البروتين. يختلف كل شخص مصاب بمرض في الكلى، ولهذا من المهم التحدث إلى مقدم الرعاية الصحية حول احتياجاتك الغذائية الفردية. ولحسن الحظ هناك العديد من الخيارات اللذيذة والصحية التي تحتوي على نسبة منخفضة من الفوسفور والبوتاسيوم والصوديوم. فيما يلي أفضل الأطعمة للأشخاص الذين يعانون من أمراض الكلى: القرنبيط. يعتبر القرنبيط نباتا مغذيا ومصدرا جيدا للعديد من العناصر الغذائية بما في ذلك فيتامين ج وفيتامين ك وفيتامين ب، كما أنه مليء بالمركبات المضادة للالتهابات مثل الأندولات، وهي مصدر ممتاز للألياف. بالإضافة إلى ذلك يمكن استخدام القرنبيط المهروس بدلا من البطاطس للحصول على طبق جانبي منخفض البوتاسيوم. يحتوي كوب واحد 124 جرام من القرنبيط على 19 ملغ من الصوديوم، 176 ملغ من البوتاسيوم، 40 ملغ من الفوسفور. الثوم. ينصح الأشخاص الذين يعانون من مشاكل في الكلى بالحد من كمية الصوديوم في نظامهم الغذائي بما في ذلك الملح المضاف. يوفر الثوم بديلا لذيذا للملح يضيف نكهة إلى الأطباق مع توفير فوائد غذائية. إنه مصدر جيد للمنجنيز وفيتامين ج وفيتامين ب6، كما يحتوي على مركبات الكبريت والتي لها خصائص مضادة للالتهابات. تحتوي 3 فصوص من الثوم تزن 9 جرامات على 1.5 ملغ من الصوديوم، 36 ملغ من البوتاسيوم، 14 ملغ من الفوسفور. زيت الزيتون يعتبر مصدر صحي للدهون خالي من الفوسفور، مما يجعله خيارا رائعا للأشخاص الذين يعانون من أمراض الكلى. في كثير من الأحيان يعاني الأشخاص المصابين بمرض الكلى المتقدم من صعوبة في الحفاظ على الوزن، مما يجعل الأطعمة الصحية عالية السعرات الحرارية مثل زيت الزيتون مهمة. إن غالبية الدهون في زيت الزيتون هي دهون أحادية غير مشبعة تسمى حمض الأوليك، لها خصائص مضادة للالتهابات. علاوة على ذلك فإن الدهون الأحادية غير
غير مشبعة مستقرة في درجات حرارة عالية، مما يجعل زيت الزيتون خيارا صحيا للطهي. تحتوي ملعقة كبيرة وهي حوالي 13.5 جرام من زيت الزيتون على 0.3 ملغ من الصوديوم، 0.1 ملغ من البوتاسيوم، 0 ملغ من الفسفور. الكرنب. ينتمي الملفوف أو الكرنب إلى عائلة الخضروات الصليبية. هو محمل بالفيتامينات والمعادن والمركبات النباتية القوية. إنه مصدر رائع لفيتامين ك وفيتامين ج والعديد من فيتامينات ب. علاوة على ذلك هو يوفر ألياف غير قابلة للذوبان، وهي نوع من الألياف التي تحافظ على صحة الجهاز الهضمي عن طريق تعزيز حركات الأمعاء المنتظمة وإضافة كميات كبيرة إلى البراز، بالإضافة إلى أنها منخفضة في البوتاسيوم والفسفور والصوديوم. مع كوب واحد 70 جرام من الملفوف المبشور ستحصل على المغذيات التالية: 13 ملغ من الصوديوم، 119 ملغ من البوتاسيوم، 18 ملغ من الفسفور. البصل. إنه ممتاز لتوفير نكهة خالية من الصوديوم لأطباق الحمية الكلوية. قد يكون تقليل تناول الملح أمرا صعبا، مما يجعل العثور على بدائل ملح لذيذة أمرا ضروريا. يضيف البصل المقلي بالثوم وزيت الزيتون نكهة للأطباق دون المساس بصحة الكلى. علاوة على ذلك يحتوي البصل على نسبة عالية من فيتامين سي والمنجنيز وفيتامين ب، ويحتوي على ألياف البريبايوتيك التي تساعد في الحفاظ على صحة الجهاز الهضمي عن طريق تغذية بكتيريا الأمعاء المفيدة. تحتوي حبة البصل الصغيرة والتي تزن 70 جرام على 3 ملغ من الصوديوم، 102 ملغ من البوتاسيوم، 20 ملغ من الفسفور. الجرجير. إن العديد من الخضروات الصحية مثل السبانخ واللفت غنية بالبوتاسيوم ويصعب وضعها في النظام الغذائي للكلى. مع ذلك فإن الجرجير هو أخضر كثيف المغذيات، يحتوي على نسبة منخفضة من البوتاسيوم، مما يجعله خيارا جيدا للسلطات والأطباق الجانبية الصديقة للكلى. ومعادن المنجنيز والكالسيوم كلها مهمة لصحة العظام. إن الجرجير أيضا مصدر جيد لفيتامين ك. يحتوي هذا اللون الأخضر المغذي على النترات التي ثبت أنها تخفض ضغط الدم. هي فائدة مهمة لمن يعانون من أمراض الكلى. يحتوي كوب واحد يزن 20 جرام من الجرجير الخام على 6 ملغ من الصوديوم، 74 ملغ من البوتاسيوم، 10 ملغ من الفسفور. الفجل هو من الخضروات التي تعد إضافة صحية للنظام الغذائي الكلوي. هذا لأنه يحتوي على نسبة منخفضة جدا من البوتاسيوم والفسفور، لكنه غني بالعديد من العناصر الغذائية المهمة الأخرى. هو أحد مضادات الأكسدة التي ثبت أنها تقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب وإعتام عدسة العين. يعتبر الفجل مصدر كبير لفيتامين سي. بالإضافة إلى ذلك إنه منخفض الصوديوم. يحتوي نصف كوب يزن 58 جرام من الفجل على 23 ملغ من الصوديوم، 135 ملغ من البوتاسيوم، 12 ملغ من الفسفور. اللفت يعتبر صديق للكلى ويعد بديلا ممتازا للخضروات التي تحتوي على نسبة عالية من البوتاسيوم مثل البطاطس والقرع الشتوي. هذه الخضروات الجذرية هي مليئة بالألياف وفيتامين سي، كما أنها مصدر جيد لفيتامين ب6 والمنجنيز. يمكن تحميصها أو غليها وهرسها للحصول على طبق جانبي صحي يعمل بشكل جيد لنظام غذائي كلوي. يحتوي نصف كوب يزن 78 جرام من اللفت المطبوخ على 12.5 ملغ من الصوديوم، 138 ملغ من البوتاسيوم، 20 ملغ من الفسفور. الأناناس تحتوي العديد من الفواكه الاستوائية مثل البرتقال والموز والكيوي على نسبة عالية جدا من البوتاسيوم. لحسن الحظ يعتبر الأناناس بديل حلو ومنخفض البوتاسيوم لمن يعانون من مشاكل في الكلى. بالإضافة إلى ذلك إن الأناناس غني بالألياف والمنجنيز وفيتامين ج والبروملين. هو إنزيم يساعد في تقليل الالتهابات. يحتوي كوب واحد يزن 165 جرام من قطع الأناناس على 2 ملغ من الصوديوم، 180 ملغ من البوتاسيوم، 13 ملغ من الفسفور. التوت البري. يفيد التوت البري كل من المسالك البولية والكلى، والتي تمنع البكتيريا من الالتصاق ببطانة المسالك البولية والمثانة، وبالتالي تمنع العدوى. هذا مفيد لأولئك الذين يعانون من أمراض الكلى، حيث لديهم خطر متزايد من التهابات المسالك البولية. يمكن أن يؤكل التوت البري مجفف
أو مطبوخ أو طازج أو عصير. يحتوي على نسبة منخفضة جدا من البوتاسيوم والفوسفور والصوديوم. إن كوب واحد يزن 100 جرامات من التوت البري الطازج يحتوي على 2 ملغ من الصوديوم، 80 ملغ من البوتاسيوم، 11 ملغ من الفوسفور. البرغل هو منتج من القمح الكامل، يصنع بديلا رائعا صديقا للكلى وللحبوب الكاملة الأخرى التي تحتوي على نسبة عالية من الفوسفور والبوتاسيوم. هذه الحبوب المغذية هي مصدر جيد لفيتامينات باء والمغنيسيوم والحديد والمنغنيز، كما أنه مصدر ممتاز للبروتين النباتي مليء بالألياف الغذائية. هو أمر مهم لصحة الجهاز الهضمي. تحتوي حصة وهي ما يعادل نصف كوب يزن 91 جرام من البرغل على 4.5 ملغ من الصوديوم، 62 ملغ من البوتاسيوم، 36 ملغ من الفوسفور. الدجاج منزوع الجلد. إن صدر الدجاج منزوع الجلد يحتوي على نسبة أقل من الفوسفور والبوتاسيوم والصوديوم مقارنة بالدجاج المغطى بالجلد. اختار الدجاج الطازج. تجنب المشوي الجاهز لاحتوائه على كميات كبيرة من الصوديوم والفوسفور. تحتوي 3 أونصات تزن 84 جرام من صدور الدجاج منزوعة الجلد على 63 ملغ من الصوديوم، 216 ملغ من البوتاسيوم، 192 ملغ من الفوسفور. بياض البيض. فعلى الرغم من أن صفار البيض هو مغذي للغاية إلا أنه يحتوي على كميات عالية من الفوسفور، مما يجعل بياض البيض خيارا أفضل للأشخاص الذين يتبعون نظاما غذائيا كلويا. يوفر بياض البيض مصدر بروتين عالي الجودة وهو صديق للكلى. بالإضافة إلى ذلك هو خيار ممتاز للذين يخضعون لعلاج غسيل الكلى والذين لديهم احتياجات أعلى من البروتين لكنهم بحاجة إلى الحد من الفوسفور. يحتوي بياض بيضتين كبيرتين تزن 66 جرام على 110 ملغ من الصوديوم، 108 ملغ من البوتاسيوم، 10 ملغ من الفوسفور. الحنطة السوداء هي ذات قيمة غذائية عالية، توفر كميات جيدة من فيتامينات باء والمغنيسيوم والحديد والألياف. إنها أيضا حبوب خالية من الجلوتين، مما يجعل الحنطة السوداء خيارا جيدا للذين يعانون من مرض الاضطرابات الهضمية أو عدم تحمل الجلوتين. يحتوي نصف كوب يزن 84 جرام من الحنطة السوداء المطبوخة على 3.5 ملغ من الصوديوم، 74 ملغ من البوتاسيوم، 59 ملغ من الفوسفور. العنب الأحمر هو ليس فقط لذيذ لكنه يوفر الكثير من التغذية في عبوة صغيرة. إنه غني بفيتامين ج، يحتوي على مضادات الأكسدة التي تسمى الفلافونويد التي ثبت أنها تقلل الالتهابات. بالإضافة إلى ذلك يحتوي على نسبة عالية من الريسيفراتول، هو نوع من الفلافونويد ثبت أنه يفيد صحة القلب ويقي من مرض السكر والتدهور المعرفي. هذه الفاكهة الحلوة هي صديقة للكلى حيث يحتوي نصف كوب يزن 75 جرام على 1.5 ملغ من الصوديوم، 144 ملغ من البوتاسيوم، 15 ملغ من الفوسفور.